العفطة عفطة خير واللي يحفظها لسان الزفر. حق فون. شفته. الزم التليفون بهذا ايدك. ليش؟ هيك يعني؟ اي. يلا ولا همك. هاي في البنات الحلوات. اي كيف خابا كيف. عود مسيطرة وهيك. مسيطرة انت؟ طيح حظه همينه. لا. اي والله. طين الله بس عوف الله. والكعبة طيح حظه غير يخاف مني. اسمعي اريده والله والله. ليش بشنو تستخدم؟ مرحبا مرحبا الحلوة عيني. شنو هاي صبعك؟ لا تكفر. منتصرين. انت لا تظل تحكي ويا البنات. يا بنات ما حاكي. خلي تولي هاي السلسلة. ما حاكي والله. راح اقول لكم كلمة. ليش هيك اذا عرفتوها اعطيكم الف. شنو قلتي؟ خليهم يقولون خنتكاني؟ إيه. احلف. ما احلف. صح خنته واسمه هذاك هو. ايش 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 ايش.